Discovery. رجاء من السادة المسافرين والقاصدين. أسرع في المطار. خلينا نمشيو مع بعضنا في رحله على شلال الجنوب التونسي اللي نحكيو على العروض اللي تقدمهم لنا J'aime Voyage و promo Circuit Sud VIP لمدة 4 ايام في فيفري ومارس à partir 275 دينار، باش نعديو فيهم deux nuitées في les Magic Hôtel Palm Beach توزر. نمشي نمشي. تمشي، باهي، OK، نبرمج لك في توزر و nuitée في hôtel Sun Palm 12 avec une facilité de paiement على 6 شهور و ambiance garantie، خلينا نقولوا des surprises كبار برشا مع J'aime Voyage. تنجموا تريزيرفيو à partir من 49 دينار والباقي على 5 شهور. اي نعم، على 5 شهور. réservation تنجم تكون en ligne ولا في واحدة من les agences نتاع J'aime Voyage في تونس، الحمامات، نابل، صفاقس ولا سوسه. اليوم ينجموا يكونوا فما رحله، تنجموا تبرمجوا في ال groupe اللي يخرج نهار 4 حتى نهار 7 فيفري 2021 وديسكوفري وخلينا نقولوا le sud tunisien كيما عمركم ما شفتوه. ال groupe يكون نهار 11 نهار 14 فيفري، و groupe نهار 18 لحتى 21 فيفري، من 25 ل 28 فيفري، من 4 ل 7 مارس، ومن 11 ل 14 مارس. ال tarif باش يكون فيه logement demi-pension في les hôtels avec des excursions، des hôtels في 4 fois، donc les excursions في 4 fois 4، découverte les décors des films Star Wars، ال balade en calèche زاد كيف كيف موجودة في les palmeraies، visite راس العين توزر، accès للمنتزه وال parc نتاع شقواق، ورحله حلوة برشا avec les soirées folkloriques. اللي ما تنجموا تمشيو لل corbeille نتاع نفطه، visite المطماطه، les maisons troglodytes الموجودين غادي. الرحلة باش تكون فيها bus confort touristique bien sûr على امتداد 4 ايام. بالنسبة للرحلة هذه، من الجو التونسي نمشيو للخارج، نمشيو لاسطنبول وين تحب تمشي برشا درصاف الحمداني. اسطنبول تنجموا تمشيو لها مع J'aime Voyage à partir 1,190,000، 8 ايامات 7 ليالي، facilité de paiement على 9 شهور. ال tarif يكون في وسطه ال billet d'avion تونس اسطنبول تونس، logement في un hôtel 3 étoiles في ليلولي en LPD، transfert، l'assistance، visite les grands bazars، les malls الكبار المعروفين في اسطنبول. والرحلة disponible à partir من نهار 14 حتى نهار 21 فيفري، وتنجموا تاخذوا des excursions en option تختاروهم على ال site والا في واحدة من les agences نتاع J'aime Voyage. نذكركم كانوا les agences موجودين في لافايت، بنزرت، حمامات، نابل وسوسه. ورقم التليفون هو 73 270 0، plutôt 73 270 200، 73 270 200، ولا كيف كيف في صفاقس. نرجعوا مرة اخرى لتونس، نمشيو لسوسه plus exactement. اذا كان تحبوا تعديوا ال week-end لهنا، علاش لا؟ donc فما une vente flash les hôtels المرادي، c'est un hôtel très intéressant 5 étoiles، ال séjour à partir من 57 دينار، ال premier enfant اقل من 12 سنة sera gratuit. نجموا تعديو ال week-end وين فما une animation dédiée ل les résidents تاع l'hôtel مع J'aime Voyage. donc ما تدفعوش avance، تمشيو تخلصوا sur place في ال réception تاع l'hôtel. تنجموا تعملوا réservation en ligne ولا في واحدة من les agences. ال séjour يكون en demi-pension pour les week-ends، forfait une nuit بداية من 65 دينار، deux nuits 61 دينار، 3 ليالي 57 دينار، supplément single باش يكون ب 15 دينار، وكما قلنا ال premier enfant gratuit. فما supplément all inclusif soft نزيدوا 25 دينار، و les différentes attractions موجودين في l'hôtel seront gratuites كيما ال piscine وغيرها. l'offre valable حتى نهار 31 جانفي، donc نجموا نخلطوا اليوم وغدوه، ويكون عندنا accès كما قلنا ل un hôtel de prestige اللي هو المرادي Palace 5 étoiles في Port القنطاوي سوسه.